بعث صاحب السمو الملكي الأمير خليفة بن سلمان آل خليفة رئيس الوزراء الموقر حفظه الله ورعاه برقية تهنئة إلى فخامة الرئيس العماد ميشيل عون رئيس الجمهورية اللبنانية الشقيقة، وذلك بمناسبة ذكرى استقلال بلاده. ضمنها سموه خالص تهانيه وتمنياته لفخامته بدوام الصحة والسعادة بهذه المناسبة الوطنية. وبعث صاحب السمو الملكي رئيس الوزراء الموقر حفظه الله ورعاه برقية تهنئة مماثلة إلى أخي رئيس الوزراء اللبناني المكلف سعد الحريري مهنئا سموه فيها بهذه المناسبة الوطنية.